الآن مع شاعر شباب النجف الأشرف الشاعر حيدر الشكري. أكيد أنا فرحت وهذا شيء جيد. الحقيقة بالبيت صارت فرحة وبالمنطقة، فأكيد أشعر بالسعادة أن حصلت على شيء أطمح له. كل عام وأنت بخير حيدر. نعم أنتم بخير وجميع المشاهدين واللجنة المحترمة. أنت شاعر شباب النجف الأشرف، جاهز الآن؟ إن شاء الله جاهز. تفضل. براية سلم مريت كل ظنها ناسي، ما دروا شي بجفاك رفع على راسي. رد لي يا واهس فراشة، أنا منتظرك حديقة، ارجع ورجع ضحكتي يا خذت عمر بدقيقة. أنا بغيابك غصن شي بحزن، وانت يا لجيتك ربيع وما تحن. يمتى بأحلامي أشوفك، يمتى بأحضاني أشوفك، والحلم يصبح حقيقة. دمعتي تقلك دخيلك، طف نار الشوق بيدك واللهيب المستعر. يا ندى الغبشة اشتكيلك، الورد ذبلان بي وما يسولف لك عطر. ليش ما يسأل دليلك، وانا حتى شفافي تسأل وين الخدود السمر. يمتى حسك والعمر يرجع جديد، يمتى لمسك يا دوا جروح البعيد. يمتى بحضاني أشوفك والحلم يصبح حقيقة. حسرة عيوني تشوفك، ارجع وجيب لها فرحة ولا تطول بالرحيل. يا القلت ما يوم أعوفك، وين يا خل وعيدك، ما تحن على الخليل. حضرة وعيوني تطوفك، يا بخت عاشق نخيتك ما تبارك بالعليل. يمتى ترسم ضحكت بلمسات ايديك، ويمتى عين من الصور تفتر عليك. يمتى بحضاني أشوفك والحلم يصبح حقيقة. كل شبية احتاج لك وما شفت راحة بزماني، بلك تلقاها بزمانك. قمر عالة خايلك واسهر الليل بحسرتي، يا المعطشني لحنانك. وين اروح اشتاق لك، وين اروح اشتاق لك، واركض بدربك نظر واشبق مكانك. يمتى نتلاقى ونعيش الحب سوا، اظلم غيابك ولا يخطف ضوء. يمتى بحضاني اشوفك والحلم يصبح حقيقة. بغداد مملكة حبنا كبيرة، بيها كل عاشق أمير والعرش حضن الأميرة. بكل كتر تضحك حديقة والإعلام أفكاره صبخة، بيهن يشوه الحقيقة. هاي مملكة الثقافة، هاي مملكة الترافة، بيها أقدم حب عرفته بين عاشق والحبيبة، وبينهم دجلة المسافة. وقيس إذا مجنون ليلى، الكرخ مجنون الرصافة. تنطل العاشق حصانة وماكو حق واحد يضيع، كل شي داخلها مقدس. دمعة البستان بلبل يوقف عليها الربيع، ونصب للحرية ينبض الحب والسلام، والشوارع تضحك بوجه اللي يجون، وذيج ضحكتها الكبيرة تفوق حجم الازدحام، وذيج ضحكتها الكبيرة تفوق حجم الازدحام. وحضر للتجوال بس على الخد يصير، حتى لا تتمشى دمعة عالجفن مكتوب ممنوع العبور، وكل تقاطع بيتواصل لأن بيهيبة مرور. ولو بس الحب وسيلة بين كل شيء وما يمر طار الخيانة، وحتى تمثال الرصافي يلزم الشارع قصيدة ويقرأ بس الكهرمانة، ويقرأ بس الكهرمانة. الفراش ويا الورد حب بقناعة، بكل فجر من يأذن صوت حي على اللقاء يصير المشابك جماعة. هاي بغداد العشق سيطرات هواي بيها، هاي بغداد العشق بيها حب الناس فطرة ماكو بيع ومشترى. سيطرات هواي بيها وبس المزعل حبيبه ما تعبر السيطرة. وحسب قانون العشق المادة ما إلها قيمة، حسب قانون العشق المادة ما إلها قيمة. المفارق ربع ساعة مرتكب أكبر جريمة. هاي مملكة الوفا، هاي بغداد الصدق، لما نتغيم محنة تمطر على الناس واهس وبيهم يخضر عشق. استاذ حمزه. بداية تعود ليش كتبت على بغداد؟ ليش ما كتبت على النجف، غازلت النجف؟ أكيد كاتب عن النجف، بس بغداد هي بعد العاصمة القديمة. تشبيه جميل حلو، بس السيطرات ترى بلوتها بلوة يومية، الا دارمي بالليل، شو يريد يعني من صحيح. نعم. عافية، تسلم. الله يسلمك. استاذ ريان. يعني على الأغنية للتنبه هذا الشيء. هو يقول يمتى بحضاني أشوفك. أولا شوية واحد يهذب شو اسمه القفل ويقول يمتى بعيوني أشوفك. نعم، يمتى بعيوني. مو؟ صحيح. دكتور ميمون. والله حيدر يعني ده يعني حيدر بالجولة الأولى. لا طبعا ذكره سبق يشتغل راسه مفردة نجفية يعني. حيدر ما يقول حيدر يعني. اي حيدر اي. يعني قال علقم لحيدر هسه يقول حيدر. لهذا السبب صار هو هاي الاسات صارت عنده. لا مو حافظ يعني. اي والله. يعني كان بامكانه ان يعتني اكثر يعني، ولذلك يجوز فعلا النسيان. نعم. لبعض القصائد. اتمنى له التوفيق. انا عندي الاغنيه حسيتها كلش طويله يعني هذا ملحن يراد في 3/4 ساعة حتى بس يسوي لك ال ad-lib ولا بس القصيدة كانت جميلة ورائعة، بارك لك. الله يسلمك. حيدر، اتمنى لكم موفقية ان شاء الله. شكرا. تحياتنا لشعرائنا الشباب اللي شاركوك بالجولة الأولى. شكرا. يا اهلا وسهلا بك. من مدينة السياب شاعر.